العالمي الزنيبي ومصطفى الزنيبي الاخ ديالي. انا مع 4 الصباح جا عندي الخوادري عندي للدار، فيقني قال لي يا ودي راه gendarme ديال سيد العابد عيط لي الدري ديالك الخوادري عندي توفى. ملي شديت النمرة من عند الاخ ديالي وعيطت لذاك ال gendarme ديال سيد العابد، درت معاه قال لي يا ودي الاخ عندك راه دار حديد سيده. ملي عيط الاخ ديالي هو حسن الزنيبي وخرجنا عنده ال chantier، دانا في الطوموبيل كنلقاو فيه ليبانس ميت. حقوا معنا شوية، عطيناهم المعلومات ديالنا حنايا ولا كارطات والسميات. من بعد قال لي غنوجهكم لل gendarmerie ديال مولاي عبد الله. عطاونا جوج تليفونات ديالو وجينا مع الصباح. ومن بعد المحضر ديالهم درنا حتى 4. ملي جينا عندك gendarme وهضرنا معاه وداك الشيء، قلنا له ودي راه المشكل اللي عندنا، ولكن من قبل هذاك سمح لينا على ملي خرجنا من تما من gendarme ديال سيد العابد، عيط لي الولد مول الموتور قال لي واش الاخ ديالك توفى؟ قلت لي اه. قال لي راه الموتور ديالي. ومن بعد من تمايا قلت له كيفاش المشكل؟ قال لي راه واحد البنت كتعيط عليه. رجعت للتليفون ديالو الصغير لقيت النمرة ديالها، عيط مصطفى راه توفى. قلت لي ما يمكنش. قالت لي راني كان جاي عندي ولكن انا راه ما جاش عندي، ما وصلش عندي. من بعد بقيت كنفتح مع الموضوع والهضره داكشي في التليفون. قالت لي التعيطه الاخرى ديالو، قال لي قطعي قطعي راني غادي واحد الدراري هما فاتنين غنفكهم ونعاود نعيط لك. هذيك هي التعيطه الاخرى. ومن بعد واحد المحاولة اخرى درتها معاها، ملي عيطت ليها قالت لي راه كاين الاخ ديالي واحد الدري صاحبو مبيتين عندنا حتى الصباح وغنسول لك وغنتعاون معاكم. وملي نهار الحد جينا مع 4 عند ال gendarme ديال مولاي عبد الله، كنهضر معاهم كنقول لهم ودي خاصكم تفتحوا لي هذا المحضر مع البنت. يقول لك هاد البنت حنا ما عندنا ما نديرو بها، قال لك كان غادي عندها ولكن ما وصلش. هادشي اللي كنطالبوا به حنايا. انتم واش كتشكوا؟ هو مضروب في يدو بالموس وفي ضربه من اللور في الراس ديالو. حنا هاد الكسيده كيقول لك حيدت السير، هاد حيدت السير باش عرفنا باش كاين، واش طوموبيله واش موتور مع موتور ما عرفناش. ماشي ضربه ديال ال accident، كيبان لي شي ضربات كاين شي حاجة ديال الاختلال كاينه. حنا حاليا دابا باقي ما عارفينش. النيابة العامة وكنطالبوا بالتشريح، شوفوا شنو كاين، تعاونوا معنا. حنا هادشي اللي كنطالبوا به. الراس ديالو في اليد ديالو. وانايا حاجة اللي خلاتني ندير هو التليفونات ديالو ما مقيوسينش. راه حيت كانت accident راه une fois التليفون ديالو غيتهرس، راه جوج تليفونات كاين عنده. الله يعقل بنادم غيدير كسيده بالموتور والتليفون ديالو ما غيتقاش. فتحش مع تحقيق. قلت لنا في الكواليس بلي الموتور ما وقع ليه والو، ما الموتور عندنا التصاور ديالو، الموتور ما مقيوش، الموتور باقي هو. انا الزنيبي حسن، خو ذاك مصطفى الزنيبي اللي مات الله يرحمه والله يرحم الجميع، فهمتي؟ خويا الحاجة اللي وقعت، عيط لي الدري خويا مع 4 ديال الصباح، قال لي ودي راه الدري خويا راه مات. قلت ليه فين مات؟ قال لي راه في سيد العابد على الدراك. مشينا ركبنا في الطوموبيل، مشينا هذاك الشيء اللي كاين لقينا في ليبانس، خذوا المعلومات ديالنا، قيدوا داك الشيء اللي بغاو يقيدوا قيدوا تا هما، الله يرحم الوالدين. وراهم دول ديال مولاي عبد الله، باش ديال مولاي عبد الله هما اللي غادي يتكلفوا بداك الشيء. حنا داك المنطقة على حساب ديال مولاي عبد الله. جينا عند ديال مولاي عبد الله تما داروا الخدمة ديالهم بال تيقد راه مات كسيده، مات كسيده. حنا ماشي كسيده، الدري مضروب موس، مضروب في راسو. حنا ملي جينا هنا للسبيطار الكبير كنتسناو يامس في هو ميت ليل السبت والليل، وني يامس ملي بغينا نخرجوا الاثنين كنتسناو في التشريح باش يخرج لينا باش نعرفوا السيد باش ميت، واش داير كسيده واش ضاربوا شي واحد. كنلقاوهم دايرين ليه كسيده، حبس داكشي ما بغيتش نخرجوا. عقبت النيابة هاد وكيل الملك يرحم الوالدين تما راه داروا داكشي اللي غيدار راه دار. عطانا وكيل الملك ورقة باش نعاودوا نعقبوه هنا في السبيطار باش يدار ليه التشريح. باقي في السبيطار كبير، باقي هنا، باقي ما خرجناه ما والو. ناخذوه وتنشوفوا النتيجة كي دايرة، فهمتي؟ حنا داروا كسيده، السيد مع ما دار كسيده، مع موتور مع طوموبيل مع كروسه، دخل في بهيمة، كيفاش تدخل؟ فهمتي؟ شنو اللي خلاكم تشكوا؟ واللي خلانا نشكوا داك الشيء ما بينش لك الدري داير كسيده، مضروب، الدري مسكين مضروب، الموتور مضروب، يعني الضربات اللي فيه ماشي ديال الكسيده، ماشي ديال الكسيده. والموتور اصلا باقي الموتور نقي مزيان، كل شيء ناضي، كل شيء مريقل. فهمتي؟ وهما كانوا مريحين، ما عرفت في شي دار ولا الله اعلم، مريحين في دار، والدريه ما زاقاش لي من العين. بالنسبة للاخ ديالكم ما كانش عنده شي خلاف يعني من قبل؟ ما عنده حتى حاجة، ما عنده حتى حاجة، ما عنده حتى حاجة. خدام الدري راه نهار السبت راه شهر و5 ايام وهو خدام شاد الليل 3 ايام، كيدخل مع 10 ما كيخرجش حتى الصباح. هذاك نهار السبت خاض repos باش يريح يتسارح، باش نهار الحد ان شاء الله يقدر ممكن يمشي للخدمه، يتم غادي خدام. دابا هذيك عيطنا لها، دوينا معاها، قالت لك اودي انتو الدري راه كان جاي عندي واني راه ما وصلش عندي. ويني واحد اللحظة قالت لك عاود عيطت ليه، بغيت نتاكد الدري فين كاين. مالك خطيب سؤال حسنه ولا شنو؟ ماشي خطيبته. صديقه ديالو. صديقه ديالو معرف عليها، فهمتي؟ قالت لك ملي بغيت نعيط ليه عيطت ليه، قال لها صبري صبري، كاين واحد المضاربة نفكوا هذا المشكل وانا غنجي عندك. قالت لك هذيك هي التعيطه الاخرى، ما بقاش جاوبها. قلنا لها بنتي شوفي اختي، دابا السيد راه معاك، الا كانت شي حاجة تعاوني معانا، السيد راه ضاع. كيفاش تلقيتوا نتوما الخبر ديال الوفاة ديالو؟ عيطوا الدارك ديال السيد العابد، عيطوا للدري خويا، وخويا هو اللي عيط لي بالتليفون، وخرجت عنده بالطوموبيل ال chantier ولاد اسماعيل باش غنمشيو للسيد العابد، ومشينا للسيد العابد. كيف الحالة النفسية ديال العائله؟ ولا اله الا الله، لا اله الا الله. دابا انا راه اختي كاع اصلا دابا راه البارح هزينا للسبيطار، دابا كاينه في السبيطار. الوالدة راه ما تشوفوهاش. يعني جاتكم الصدمه. الدوار مصدوم، الدوار كلشي مصدوم، عيالات ورجاله، هادشي ما تفهمش ليه. السيد كان محبوب عندكم في الدوار؟ اللي ماشي محبوب راه خرجوا سولوا علينا، قالوا لكم العيالات السيد راه خايب، راه خايب السيد، راه ظريف، راه دري زوين، راه نقي، راه هادشي اللي وقع ليه راه لا اله الا الله. حنا دابا كنطالبوا من الدراك ديال مولاي عبد الله يخرجوا يشوفوا لينا هادشي تما شنو المشكل اللي واقع، فهمتي؟